اهلا بيكم في حلقه جديده من النجار الصغير. اتمنى تكون الحلقات اللي فاتت عجبتكم وعرفتم تعملوا النماذج اللي فاتت. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض نموذج جديد. النموذج ده اللي هو المكعب الخشبي. عشان تيجي تعمل المكعب في عندك طبعا انواع كتير من الخشب. في عندك الابلكاش 3 مللي لحد 6 مللي. مفضلش انك تعمل منه لانك هتحتاج ان انت تحط سدايه بربع عمود من جوه، نركنه على جنب. في عندك الكونتر 8 مللي، برضو مفضلش انك تعمل منه لانك هتضطر تحط سدايه في النص، او ان انت تبقى دقيق جدا في الدق بتاعك، وممكن اساسا المسمار بتاعك يحود يمين يحود شمال يطلع لك بره النموذج، فبرضو مش هيفيدك، نركنه على جنب. في عندك البانو. البانو ده قوي جدا، بيبدأ من اول 12 مللي لحد 2 سنتي، بس هيبقى غالي وكمان هيبقى مكعب تقيل. بالاضافه الى ان انت ممكن لما تيجي تنشر تلاقي ان في فرق هنا طلع لك في النص، لان السدايب مش ملحومه كويس، فده هيخلي ان النموذج بتاعك ممكن يكون منحرف شويه، ما يبقاش مكعب ثابت كده، مكعب مستقيم الاوجه. فالاحسن برضو ان احنا نركنه شويه. انا مش شايف غير الخشب السويد او الخشب الفنلندي. الخشب الفنلندي طبعا زي ما انت شايف هو مصمت من الجوانب تماما، لانه عباره عن قطعه من الشجره اساسا، وبرضه رخيص بالنسبه للحاجات التانية. طيب نبدأ مع بعض نعمل المكعب. احنا مثلا عايزين نعمل المكعب بتاعنا 10 سنتي في 10 سنتي، حجمه مناسب جدا. ممكن نجيب الخشب السويد، اقل حاجة في السوق بتبقى 10 سنتي، بس خلي بالك بعد ما تاخده من الورشة اساسا ممسوح من الاربع جوانب هتلاقي ان بقى سمكه 9.5 تقريبا او 9.6. تمام، مش هتفرق. طبعا احنا عارفين ان المكعب عبارة عن 6 اوجه مربعة. طبعا المربع العرض هو الطول، فلازم يبقى المكعب بتاعنا 9.5 في 9.5 كل وجه. نيجي نشوف كده، ده كده 9.5 او 9.6 تقريبا، يبقى احنا لازم نقطع 9.5 هنا. هنعلم كده، يبقى احنا المفروض نقطع كده. بس خلي بالك انت عندك وجهين بس هيبقوا 9.5 في 9.5، والاربع اوجه التانيين هيقلوا شويه. هيقلوا ليه؟ لان انت عندك سمك الخشبه دي اساسا، ما تنساش سمك الخشبه دي تقريبا اللي هي بوصه الا ربع. طبعا بوصه الا ربع يعني 19 مللي او 20 مللي يعني 2 سنتي، بس برضو بعد الصنفره وبعد ما تتمسح في الورشه بتبقى معاك تقريبا 17، يعني بتقل حوالي 2 مللي من هنا وملي من هنا عشان المسح، عشان تبقى ناعمه ما تبقاش خشنه. فانت اذا جيت تعمل الاوجه الاربعه التانيين يبقى انت هتقلل من 9.5 اللي هم ايه السمك بتاع الخشبه اللي هو السنتي وال7. هنيجي نشوف. انا دلوقتي قطعت وجهين، الوجهين قد بعض بالظبط. هنيجي نشوف، هنقيس، هنلاقيه 9.5. انا مثبت اساسا الزاويه، وكده برضو 9.5، كده 9.5، كده 9.5. ادي اول وجه مربع. لما تيجي تعمل الوجه الجانبي هتضطر تاخد في المقدار بتاعك في القياس الوجهين دول السمك بتاعهم، لان في واحد هيبقى تحت وواحد هيبقى فوق. يبقى 9.5 هنقيسهم ونقلل السمك ده. يعني هنعمل كده ان احنا هنقيس 9.5 من بعد ما ناخد سمك الوجهين دول. لو احنا شفنا كده 9.5 بتاعتنا هتبقى لحد فين، ونعلم نتأكد ان احنا لازقين الخشب كله مع بعض كده. هنعلم كده، انت علمت هنا، اعمل بالمربع الكامل او بالزاوية بتاعتك كده علشان تعرف تاخد مكان القطع بتاعك. هنقطع كده، هنيجي نقيسه هنلاقيه تقريبا 6 سنتي و2 او 3 على حسب سمك القلم الرصاص بتاعك. هو ده هنعمل منه 4 اوجه عشان نقدر نظبط المكعب. نتبع اسلوب السلامة ونلبس الكمامة. دلوقتي انا قطعت 3 اوجه اللي هو 6 سنتي و2 او 3 على حسب سمك القلم بتاعك. ده الوجه الاخير. نصيحة مني، اذا كان في قطعة الخشب بتاعتك في جزء اللي هو خروج الفرع من الشجرة، الأحسن
ان انت اساسا تقطع من عندها، لان ده اذا واجه مسمار المسمار ممكن يتني اساسا، لان الجزء ده بيبقى قوي جدا ما ينفعش تدق فيه مسمار. بالاضافه الى لو الجزء ده كان خشب سيء، انت مثلا جبت خشب مش سويد، جبت خشب اللي هو الابيض، هتلاقي ان الجزء ده بيبقى غامق جدا عن كده، مش بني فاتح، زائد ان هو ممكن يطلع هيبوظ لك شكل النموذج تماما. فالاحسن ان انت تستبعده من قطعه الخشب بتاعتك، الا اذا كان في مكان انت مش هتدق فيه مسمار. يعني مثلا لو كان في النص زي كده، لو كان في النص عادي مفيش مشكله، انت هتدق على الحروف. لكن اذا كان على الحرف انت ممكن تيجي تدق هنا هو يواجهك فيخلي المسمار يتني، فالاحسن انك تقطعه تماما. زي ما احنا شايفين قطعنا 4 اوجه صغيرين اللي هما ال6 سنتي وال2 من 10، ودول الوجهين، واحد فوق وواحد تحت. يلا بينا نشوف هنعمل مكعب ازاي. هنحط الوجه الكبير اللي هو 9.5 كده، الاوجه التانية تبقى كده، ده هيبقى كده. طبعا كده هنضطر ان احنا نقلل ال6 سنتي ده، هنخليه اصغر شويه. بسمك قد ايه؟ بسمك ان احنا هنجيب الاتنين دول ونقلل كده ونقص الباقي. احنا هنقص هنا، هناخد ده هيبقى المربع اللي في النص كده، هنقصه نخليه قد كده. ده تقريبا 6 سنتي في 6 سنتي، يعني ده كده هيتحط هنا كده في النص. تمام، عشان يقفل المكعب كده. دلوقتي بعد ما قطعنا مربعين صغيرين 6 في 6 و6 في 6، هم دول اللي هيتحطوا في النص من الجوانب زي كده. زي كده. لو جينا نشوف المكعب بتاعنا كده قبل ما نمسمره، هتمسك ال9.5 بتاعتك وتقيس، هتلاقيها مظبوطه كده، مظبوطه كده، مظبوطه. طبعا في ملي او 2 ملي، كل ده يتاخد بالمبرد احسن حاجه. برضه لما تيجي تبرد الاحسن ان انت تلبس الكمامه عشان نشاره الخشب ما تخشش جوه مناخيرك. ودلوقتي نبدا نمسمر المكعب بتاعنا. دلوقتي احنا عندنا المكعب بتاعنا 6 اوجه زي ما قلنا، ادي وجهين وادي وجهين وادي وجهين. دول مربعين 9.5 في 9.5، ودول مربعين 6 في 6، ودول مستطيل 6 في 9.5. هنبدأ دلوقتي بإن احنا ناخد الوش والقعر. هناخد مسامير 3 سنتي، نبدأ هندقدق 4 مسامير حتى على الأقل، أو حتى 2 هنا و2 هنا وواحد هنا وواحد هنا، يعني 6، بحيث إن احنا نمسك الأول مكعب وبعد كده نثبت مسامير أكتر. ندقدق في الزوايا زي كده، 1 2 3 4، 4 مسامير. وهنا كمان نعمل 4 مسامير، 1 2 3 4، 4 مسامير. نمسك الجوانب، ناخد اول جانب كده، نحاول نظبط الاتنين على بعض، نبدأ ندقدق. طبعا انت ممكن تحط غيره قبل ما تدقدق زي ما انت عايز. نمسك الجنب التاني زي ما احنا شايفين. دلوقتي بقى نحط المربع الصغير في النص كده، ونضم الخشب على بعضه. نثبت الخشبة التانية مربع برضو. طبعا كل خشبة مستطيلة زي دي لازم 4 مسامير فيها زي المربع عشان يمسكوا
الخشب الصغيرة دي يمسكوا الجزء المربع. لو لاحظت ان الخشب المربع الصغير ده كان بيخش جوه مع الدق، تطلعه تاني عادي. ده اهو هتلاقي فيه ملي او 2 ملي داخله جوه، انت تطلعهم تاني كده بالراحه، بعدين تدقدق تاني. لازم كله مستطيل فيه 4 مسامير وكل مربع فيه 4 مسامير. كده مش فاضل غير المربع الاخير هيتحط عليه كده. لو في وجه انحرف منك بتدق عليه الناحيه التانيه بيتعدل تاني. وبكده يبقى جبنا المكعب. تيجي نقيس، احنا ظابطين عند 9.5 او 9.6. نقيس كده، ادي وجه، ادي التاني، ادي التالت، رابع، خامس، سادس. بس حلو، هيطلع معاك احسن من الخشب البانو، لان الخشب البانو فيه سدايب ممكن ما تكونش ملزوقه كويس، او انت ممكن لما تيجي تقطع ايدك تنحرف شويه. دلوقتي احنا لاحظنا ان في بعض الانحرافات فيه تقريبا ملي او 2 ملي، ده بالصنفره ممكن يضيع. مكعب متساوي الاضلاع وجميل جدا، ممكن بقى انت تلونه بعد كده. عايز تعمله مجسم في المدرسه مثلا الكعبه، تلون بقى اسود كله، وبعدين تعمل هنا شرطه ذهبي، شرطتين، تعمل الباب الذهبي كده. عايز تعمله مبنى صغير تعمل فيه شبابيك، تعمل فيه باب من تحت، زي ما انت عايز. متنساش تعمل لايك، سبسكرايب، شير لو الحلقه عجبتك، وتنشرها لباقي الناس عشان تعم الفايده. واتمنى ان انت برضو تجرب احد النماذج اللي احنا بنعملها عشان تشوف نفسك في النجاره كنجار صغير. السلام عليكم.